اغتسل فمات. فقال صلى الله عليه وسلم: قتلوه قتلهم الله، هلا سألوا إذا لم يعلموا. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام، أيها المشاهدات الكريمات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم معنا إلى هذا اللقاء من لقاء العلم والفقه والفتوى، يجمعنا بكم عبر الجزائرية الخامسة قناة القرآن الكريم، معكم ومع صاحبي الفضيلة فيه أستاذنا وشيخنا الدكتور سعيد بويزير، ورحب بفضيلته. أهلا وسهلا شيخ سعيد. مرحبا أخي. رمضان كريم ومبارك. الله يبارك فيك. بارك الله فيك. لأول حصة رمضانية معك. الله يبارك، ما شاء الله، نسأل الله دوام النعم. ويشرفنا كذلك أن تكون معنا السيدة زينب في لغة الإشارة. ونتواصل مع الإخوة والأخوات على الأرقام الهاتفية 021 39 42 42 أو 021 39 43 43 بعد بيان موضوع اللقاء. أحبة الإيمان مشاهدين الكرام، العمر من أجل ثروات العبد، وإن من أشد الحمق التغافل عن مواسم الطاعات، ومن أعظم الغبن تفويت مواطن القربات. ولولا فطنة أهل البصيرة لنفحات الله عز وجل في تلك المواسم لما وجد المقربون ولا السابقون، ورغم أنف عبد أدرك رمضان ولم يغفر له، وخاب من فوت بركات الصيام في اللغو والرفث. فثواب رمضان أنفع حصاد السنين وأعظم بركة للمتقين، كيف لا وقد تكفل لهم رب العالمين بالعتق من نار الجحيم. إذن دكتور سعيد، 10 أيام ودعناها وختمناها، ونقبل على 10 أخر هي 10 الأواسط من هذا الشهر الكريم، بين من قضى وبين ما هو آت. فماذا ينبغي للعبد أن يدركه وأن يحرص عليه حتى لا يفوت الأجر والذخر؟ نعم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معاشر المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضانكم كريم. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا لاستثمار هذه الأيام المعدودات، هذه الأيام المباركات، في الطاعات وفي القربات وفي الباقيات الصالحات. انقضى ثلث الشهر وبقي الثلثان، لابد من وقفة، ونحن نشرع في الأيام العشر يعني الثانية، وندخل في هذه الأيام المباركات، لابد من مراجعة خفيفة. الشهر قارب فيها على الانتصاف. نعم. بداية، من وفقه الله عز وجل وأطال في عمره وبلغه رمضان، هذه هدية من رب العالمين. الكثير أو هناك أناس ماتوا قبل هذا الشهر الفضيل في ليلته، وهناك من مات في ليلته وهو يستعد لاستقبال الشهر، جاء أجله. وربما أذكر هنا واقعة للعبرة. أحدهم اتصل وهو يعني في الغربة، اتصل بأهله وقال لهم: بعد 48 ساعة إن شاء الله سأكون بينكم في اليوم الثالث من رمضان. ولكن قدر الله عز وجل أن يأتي في نفس الرحلة التي تقرر أن يأتي فيها، ولكن جاء في بطن الطائرة، يعني جاء وهو داخل الصندوق، يعني ميتا. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا قال: ولكل أجل كتاب، وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. إذن كما قال الإمام علي رضي الله عنه: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. إذن من بلغه شهر رمضان فليشكر الله عز وجل، ولكن فليستثمر هذه الأيام، يستثمر النهار صياما، ويستثمر الليل قياما وتلاوة القرآن وذكر الله عز وجل. ونقبل على يعني أواسط هذا الشهر الكريم. لابد أن نجتهد فيما يلي. الأمر الأول هو ملازمة كتاب الله عز وجل تلاوة وتدبرا. أقول هذا الكلام: الذين وفقوا إلى ملازمة كتاب الله عز وجل من أول يوم،
هؤلاء نوصيهم ونوصي أنفسنا، نوصي الجميع بملازمة بالمزيد من الاجتهاد في الارتباط بكتاب الله جل جلاله. البعض راه في 3 ختمات، الله يبارك ما شاء الله، في الرابعة وغير ذلك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ولكن أيضا الذين كانوا من الغافلين، هناك بعض الناس للأسف الشديد إلى الآن ربما لم يفتح المصحف الشريف، تركه بين الأواني في مكتبة البيت أو في غرفة الاستقبال مع الكؤوس ومع طباسة، وربما ما مسحش عليه الغبار. لهؤلاء نقول اجتهدوا، يعني اجتهدوا في استدراك ما فات. مازال 20 يوم، مازال الثلثان، الثلث انتهى، مازال الثلثان. لذلك نقول لهؤلاء عليكم أن تجتهدوا وتوثقوا الصلة بكتاب الله عز وجل تلاوة وتدبرا. هذا مشروع استثماري كبير. المشروع الاستثماري الثاني وهو الحفاظ على الصيام كما يجب. نبينا صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ربما بعض الناس يعني أخطأوا في هذه العشر الأوائل، وكان اللي شتم الناس، واللي كان ظلم الناس، واللي حقر الناس، واللي دار ربما سلوكات منافية للأخلاق، منافية للإسلام، سواء داخل أسرته. يعني كم من ضحايا، يعني من أبناء الأسرة الواحدة هم ضحايا رب الأسرة أو ربة البيت. لذلك الإنسان يراجع نفسه قبل فوات الأوان. يعني هذا الظلم قد يقع في الأسرة، ممكن يقع في الحومة أو في القرية أو في المدينة أو في السوق أو في أي مكان. ومرد هذا السلوك دكتور سعيد، نجد أن الإنسان يمضي يومه جائعا عطشانا، وليله في السهر إلى أوائل الفجر، فينعكس على تصرفاته صح سلبا. نعم سلبا دون أن يشعر أحيانا. يفقد القدرة، يفقد كثير من طاقته، فلا يتحكم في نفسه. مثلا النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. وربي قال: والكاظمين الغيظ. ربي ما قالش والفاقدين الغيظ. ممكن الإنسان يستغضب، ولكنه إذا كان أولا يحافظ على صيامه، يحافظ على الأجر باش ما ينقص منه ولا شيء. لذلك يتذكر هذا الأمر القرآني: والكاظمين الغيظ. هذه درجة دنيا. الدرجة الأعلى والعافين عن الناس، أنه يسمح للناس. وكلمة العفو لها دلالات، من دلالاتها معنى محو الأثر، ما يبقى حتى أثر حقد أو بغضاء أو كراهية في قلبه. والدرجة العليا التي يقصدها ويستهدف كما قلت يا أخي محمد صلاح المقربون والصالحون. رب يقول: والله يحب المحسنين، أن يحسن الإنسان إلى من أساء إليه. إذن هذه المعاني إذا استحضرها الإنسان لا شك أنه سوف يحرص على استثمار هذه الأيام المباركات في الباقية الصالحات. ومن أخطأ ننصحه الآن ونذكره. ربي قال في القرآن في سورة الذاريات في الآية رقم 55 يقول: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يعني الإنسان يتذكر، يقول: يا سيدي خلاص، إذا كان 10 أيام هذه لم أجتهد فيها كثيرا، لابد أن أتدارك الأمر، أن أستدرك هذه ما فاتني. هذا مشروع ثاني. المشروع الثالث وهو صلة الأرحام. يعني يا أخي محمد صلاح، كم من رحم تقطعت حتى في هذه الأيام المباركات. كما قلت، واحد فقد الطاقة نتاعو وتعب وتمرمد وكذا إلى آخره لأبسط شيء، لمشكلة بسيطة يقطع الرحم، ممكن مع نسابه، ممكن مع مواليه، ممكن مع أولاده. يعني قطع الرحم ظاهرة ما زالت مقلقة للغاية. صحيح هناك وجه مضيء في مجتمعنا، هناك وجه مشرق مفرح يزرع الأمل حقيقة، ولكن لابد أن نسلط الضوء على الزوايا المظلمة. هناك زوايا مظلمة لابد أن نسلط عليها الضوء من أجل تدارك الأمر قبل فوات الأوان. هذا مشروع آخر، مشروع صلة الأرحام والزيارات العائلية تتم فيه خاصة بالليل وعند الإفطار. أيضا مشروع آخر لابد أن نجتهد فيه هو الذكر عموما. ربنا أمرنا بأن نذكر الله كثيرا في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الذكر صاحبه مأجور في كل زمان وفي كل مكان، لكن في هذه الأيام المباركات الأجر مضاعف. ثم أيضا الاستغفار. رانا دخلنا في العشرية الثانية يعني. نعم. وهي
يعني المغفرة ربي سبحانه وعدنا بها ووعد كما وعد المغفرة مفتوح. نعم، وعد الله عز وجل في أي القرآن الكريم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، يخاطب المسرفين في الذنوب العصاة. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ونبينا صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح الذي أخرجه الإمام مسلم إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. يعني ابن القيم رحمه الله حينما ذكر هذه النصوص قال لك إن هذه النصوص تشجع أو يعني تيسر التوبة ولا تشجع على المعصية. يعني تخريج دقيق رائع. قال لك هذه النصوص حينما يطلع الإنسان سواء في القرآن وفي السنة قد يفهم أن هذه النصوص تدعو الناس إلى ارتكاب المعاصي. ليس هذا المقصود، ولكن هذه النصوص تيسر التوبة ولا تشجع على المعصية، باش لأن الشيطان يدخل الإنسان من هذا الباب الخطير، يقول له يزرع فيه اليأس، يقول له خلاص ما بقى لك لا توبة ولا استغفار، ثم يدخل في نفق المعصية المظلم وقد لا يتوب. وتأجيل التوبة إثم يحتاج إلى توبة. مشروع آخر يحتاج أيضا، وطبعا بالنسبة للاستغفار يعني فيه دعاء النبي عليه الصلاة والسلام حلو، دعاء اسمه النبي عليه الصلاة والسلام سيد الاستغفار. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ثم مشروع آخر أيضا مهم جدا، ما هو المشروع تدبر القرآن الكريم. قلت القراءة الآن نبدأ التدبر، ندخل في التدبر. ربما الإنسان يقول كيف أتدبر؟ يعني في نصيحة وتوجيه مهم أنه الأحزاب اللي يقرأها الإمام الحزبان أو في المساجد اللي يقرأ في حزب واحد، الإنسان يقرأ ذلك الحزب ويقرأ بعض التفاسير ليستحضر تلك المعاني وهو يصلي خلف الإمام مأموما. يعني كي يصلي يستحضر تلك المعاني، وهذا يساعده على حضور القلب بارك الله فيه وعلى الخشوع. آخر مشروع استثماري وهو الإكثار من الدعاء. بشر النبي صلى الله عليه وسلم أن الصائم دعوة الصائم لا ترد متى عند فطره، لا ترد في النهار لأنه هو صائم. وهناك أيضا وعد من المصطفى صلى الله عليه وسلم أن الله لا يرد دعوة الصائم عند فطره. فالإنسان يكثر من الدعاء في هذه الأيام سواء بالنهار أو عند الإفطار أو أثناء التراويح في السجود أو أثناء صلاة التهجد لمن يؤدي صلاة التهجد أو صلاة السحر يعني عند السحور. في هذه الأوقات المباركات ربي وعد في آية القرآن وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ونبينا صلى الله عليه وسلم يخبرنا بأن الدعاء هو العبادة. هناك أحاديث من هذه الروايات، الرواية الأولى تقول الدعاء مخ العبادة والآخر الدعاء هو العبادة. بارك الله فيك دكتور سعيد، شكرا جزيلا. إذا مشاهدينا الكرام الآن موعد أذان صلاة العصر بحسب التوقيت المحلي للعاصمة الجزائر وما قاربها وجاورها من المدن. نسمع سويا ونردد مع صوت المؤذن. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. مع موبيليس أينما كنتم اطلعوا على أحوال الطقس. موبيليس أينما كنتم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. مع موبيليس أينما كنتم اطلعتم على أحوال الطقس. موبيليس أينما كنتم. نسأل الله قبول الأعمال منا ومنكم مشاهدينا الكرام. دكتور سعيد، بقي نقطة أخيرة مهمة نرك يعني التنبيه عليها والتذكير بها. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من أعظم أبواب المغفرة في هذا الشهر هو قيام الليل وصلاة التراويح، ولكن كما ترى وأرى أن هناك من يتكاسل وهناك من لا يستطيع وهناك من له زحمة الأشغال والأعمال فتفوته هذه الصلاة العظيمة. هناك أصلا بالنسبة للتراويح نبينا صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نعم. هذا من جهة. من جهة ثانية عندنا العشر الأواخر هي فيها بشائر كبيرة،
النبي صلى الله عليه وسلم قال التمسوها، يقصد ليلة أخبار القدر البشرى يعني فيها. يعني أخبار البشرى، يقصد ليلة القدر التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. في رواية أخرى تحروا، يعني تحروا ليلة القدر. في رواية أخرى في الوتر، معناه ليلة 21 23 25 27 29. طيب هناك 3 أصناف من الناس. كاين صنف من البداية لا يقوم من الليل، ما يديرش تراويح، ما يصليش صلاة تراويح، نعم. ويقول مازال الأيام طويلة، رانا غير كي بدا رمضان، هاو نهار الأول راح 2 3 4، ويلقى روحه ربما فاتوا 15 20 يوم ما دارش قيام التراويح، يعني لم يصلي صلاة التراويح. في الحقيقة هذه غفلة، وربنا يقول في آية القرآن ولا تكن من الغافلين. وربما كاين صنف آخر من الناس أيضا يقوم الليل في الأسبوع الأول، يعني باجتهاد، كما لاحظنا المساجد عامرة في الأيام الأولى، كانوا فيه شوق كبير لاستقبال هذا الشهر الفضيل فامتلأت المساجد. ولكن بعد ذلك ظهر نوع من الخمول والكسل والفتور. كاين يقول لك خلاص سي بون، يعني راني خذيت حقي من التراويح، وكاين اللي يعمر كرشو بزاف وياكل بزاف حتى يتكاسل يولي تجيه ثقيله يعني صلاه التراويح. هذا الصنف ايضا لابد ان يستدرك قبل فوات الاوان. وهناك صنف اخر والحمد لله نسال الله ان يجمع نعم، هذا يعني يجتهد كثيرا، ما يخلي ولا ليله تفوت اطلاقا، بالعكس يترصد هذه الأيام ويحسن استثمارها جدا، لأنه يعتقد أنه قد لا يصوم رمضان القادم. وطبعا هذا الأمر يعنينا جميعا، لا أحد يضمن. فإذا بلغنا الله عز وجل صيام هذا الشهر، وهناك من صام ثم مات يعني قبل أن يكمل شهر رمضان، ولا ندري متى يأتي الأجل كما قلنا في مقدمة اللقاء. أما هؤلاء المجتهدون فنسأل الله لهم مزيدا من الاجتهاد، مزيدا من التوفيق، وهم اللي يكونوا مراجع دي ريفيرونس، يعني مراجع نقتدي بهم. إذن فلنكن كذلك، والحمد لله الطاقة موجودة والقوة موجودة والخير موجود، وحتى العيش يعني ميسر الآن والحمد لله. الآن كما نلاحظ أن جمعيات خيرية نشيطة وأثرياء نشيطون، كل الناس يعني تبذل فيه سخاء وبذل وجود ومطاعم الرحمة وتبرع وصدقات اليتامى والأرامل والفقراء والمساكين، يعني مظاهر صحة في المجتمع، تكافل اجتماعي بامتياز، أقول بامتياز على مستوى القطر الجزائري. نسأل الله دوام النعم وتمامها. ولكن نكمل إلى هذا المشروع نتاع التكافل الاجتماعي، نكمل له هذا القيام والحرص على صلاة التراويح خاصة في هذه الأيام المباركات، وتحضيرا لاستقبال العشر الأواخر من رمضان اللي فيها ليلة القدر، وهي خير من 1000 شهر كما قال القرآن، ما يعادل عبادة 83 سنة و4 أشهر. ويا سعد اللي ربي وفقه باش يعني يقوم ليلة القدر. نسأل الله التوفيق ونسأله المغفرة إن شاء الله. آمين. أنا في عشر المغفرة، نسأل الله تعالى أن يعملنا بمغفرته. آمين. ويشملنا بواسع فضله. إلى المكالمات أختنا منى من باتنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. مرحبا. تفضلي يا منى. تفضلي يا سيدة، تفضلي. السلام. خويا عندي سؤال. نعم. خويا أنا عندي أمي ما تقدرش تصلي، قال لها طفي ما تقدرش تركعي، كون تركعي تمرض. نعم. واصلي يا منى، واصلي. الله أكبر، ربي يشفي. هذا ما عندي خويا. إن شاء الله، بارك الله فيك. شكرا جزيلا. من سكيكدا أم أحمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضلي. عيدكم رمضانكم مبارك. آمين إن شاء الله. والعيد جاي إن شاء الله. آمين يا رب العالمين. حبيت ربي نهضر مع الشيخ. تفضلي. بويزري. الشيخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا. الشيخ هدرت معك واحد المرة في هلا سألوا مع أستاذ أحمد على مسألة الأرض تاع تونس، ما عرفت لا تتذكرها ولا. أعود أن أسمع جيدا. قلت لك على الأرض نتاع تونس. قلت لك احنا كنا لاجئين في تونس.
وكان جدنا شاري أرض تما، ومن بعد قسموها ولادو، وهو كان مد منها لواحد حفيده. أذكر نعم. بالنسبة للوثائق الأخت أم أحمد، جدك هل يملك عقود ملكية على العقارات في تونس؟ ثم هذا العقار اللي في تونس جد عندنا وثيقة اللي شرى بها الأرض من عند معمر في رمسي. نعم. متى واش من العام تقريبا؟ والله الآن هي في جويه 1824 وقيل هكا. شوف الأخت ولا 1924. بعد إذنك يا أخي محمد صالح، ممكن خلي الرقم الهاتفي إن شاء الله بعد الحصة بساعة، يعني في حدود 6:30 أتصل بك إن شاء الله لمزيد من هذه قضية، لذلك تحتاج أكيد نطرح لك أسئلة وكذا، نأخذ معطيات أدق ونتواصل معك الساعة 6:30. داعي رقم الهاتف على مستوى العرض التقنية. بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا. الله يبارك فيك. نستقبل مكالمة نوال من جيزل. السلام عليكم يا نوال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا سيدة، تفضلي. أي سلمك الأخ. أخويا عندي استفسار أو بالأحرى سؤال. تفضلي. عندي واحد الإفرازات مباشرة بعد الحيض. كي نطهر من الحيض عندي 8 أيام نصليهم بشكل عادي، وبعد ذلك تولي لي إفرازات، أحيانا تكون بنية، أحيانا لون بالدم حساس، وأحيانا تكون صفراء أو تميل إلى اللون الأخضر. دوكا منذ دخول شهر رمضان وأنا على هذا الحال. نعم. بس ما فطرتش نهائيا، راني صايمة، ما على باليش الصيام تاعي هذا مقبول ولا لا. إذا هذه الإفرازات بعد 8 أيام من الحيض. بعد نطهر 8 أيام وبعد ذلك يولي لي هذه الإفرازات. زرت طبيبة النساء قالت لي عبارة عن اضطرابات هرمونية في الجسم. إذا بعد الطهر هذه؟ بعد الطهر. بعد الطهر ب8 أيام في الشهر هذا بالتحديد. بعد الطهر ب8 أيام جاتني الإفرازات هذه، ولحد الآن راهي معي. أنا سقسيت واحد المرشدة فيما يخص الصلاة، قالت لي تحري الوقت اللي تكون فيه على طهر، عاودي الوضوء ليك أكبر وغرمي صلاتك. أنا ندير بالشكل هذا، والصيام مانيش نفطر، بصح ما على باليش الصيام تاعي صحيح، الصلاة صحيحة بالشكل اللي راني ندير فيها ولا لا. يعني تغتسلي لكل وقت؟ الطهارة الكبرى. كي نتحرى الوقت اللي نكون فيه ما كان حتى إفرازات معي، نعاود الطهارة الكبرى ونعاود صلاتي نقضيها، يسمى الأوقات اللي فاتوني. نعم. الآن يوجهك الشيخ ويقول لك الجواب إن شاء الله. مع العلم الأخ باللي الحيضة نتاعي كي يوصل الوقت نتاعها تنزل بشكل عادي. نعم. واضح إن شاء الله. ربي يعاونكم وإياك. شكرا. بالسلامة سيدة. سلام. شكرا لنوال من جيش. شيخ سعيد، فيها أسئلة وردت إلينا. أولها معدنا في مكالمة فتيحة من البرج ونجيب إن شاء الله. فتيحة، السلام عليكم. وعليكم السلام أخويا محمد واشم. مرحبا. مرحبا بالأستاذ سعيد بوزير. الله يبارك فيك. ونشكر الأخت الكريمة، نشكر فقرات على هذه الاحتفالات الطيبة. فيما يخص عندي برك واحد السؤال إلى ممكن. تفضلي ممكن ذلك. نكاسنا غير الشيخ أتنا غير ولا سنا ولا ربي العمر أمين أجمعين. إن شاء الله. أمين أجمعين. أتنا السؤال أتنا فمتصنا لا تشتغل رمضان يعني. شغل تلانتي ظنيت رمضان تنتارا غادر كان رمضان كملات كامل شغلوا بالتنتارا ديك الاثنين مزامن باش هذا ولد كان ريت مني ما يجوز يعني ما وصلش هذا الماكله مثلا يعني ذا الحي هكا شيخ يعني ثمطوس الذي الحيض والتنتارا كان رمضان مثلا كان شوط ضمانات كملات كامل زعما صغير اللي سكت غرس زوجة شحالية وصغيرة الدريا ولا شغل فاش خاص الدعوة ادعوا يا رب ان شاء الله غادي يفرج ربي لنا او نديني غاك يعني كوني حرز ربي تشرب قناة القرآن الكريم سنة يعني 6 سنين بدات تابعت نحفظ شحال الحوايج ونقول لكم في الاخر الاخ محمد صحافة الله يسلمك يا فتحي. بارك الله فيك. شكرا جزيلا. الجميع يبادلك التحية ويسلم عليك. بارك الله فيك اختي الفاضلة.
إذا كما قلت دكتور وردت إلينا أسئلة. الأخ سالم من العاصمة يقول أقرضت شخص مبلغ من المال تجاوز 50 مليون سنتيم. الآن سالم أراد التنازل وأبدى رغبته وأن يتنازل عن هذا المبلغ لهذا الشخص، ولكن هذا الذي اقترض المال رفض ذلك. يسأل سالم يقول هل تشترط موافقة هذا الشخص حتى يتم هذا التنازل؟ نعم الأخ سالم، أولا أنت مأجور بأن أقرضت شخصا محتاجا، هو محتاج إلى قرض، أقرضته فأنت مأجور، هذا من جهة. من جهة الثانية نشكرك أنك قدرت أن ذلك المدين المقترض في حاجة، يعني لا يستطيع أن يسدد دينه، وأنت بمحض إرادتك وبخالص نيتك أردت أن تتنازل عن مبلغ الدين الذي يتجاوز 50 مليون كما نقولوا بحسن النية دون طلب منه، فأعطيك الصحة وبارك الله فيك. وحنعرف في الفقه وفي الشريعة الإسلامية أن الدين إما يسقط ينتهي بالوفاء أو بالإبراء. الوفاء معناه الشخص المدين يسدد دينه في الوقت المحدد أو في الأجل الممدد طبقا لقوله تعالى وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسورة، معناه التوسعة على المدين باش يعني يستطيع تسديد الدين نتاعو بلا حرج. أما أنت فإذا دفع سدد الدين نقول انتهى الدين بالوفاء، وقد ينتهي بالإبراء الذي أردت أن تقوم به الآن أنت، اللي هو الإبراء معناه تتنازل عن مبلغ الدين، يعني بالدرجة تسمح له. وما دام تسأل سؤالك دقيق، هل تشترط الموافقة نتاعو أو لا؟ الفقهاء عندهم رأيان، يعني شوف اختلاف العلماء رحمة. نعم. الرأي الأول يقول أن الإبراء من الدين هو هبة، والرأي الثاني يقول هو إسقاط لدين. فحسب الرأي الأول تشترط الموافقة، لما لا يصح إدخال شيء في ذمة الإنسان إلا بموافقته. ولكن هناك رأي آخر الذي نميل إليه وهو الذي يرفع الحرج عن الناس، أنه لا تشترط موافقته، يعني تروح ليه تقول له يا فلان المبلغ نتاع المال اللي نسالو لك سمحت لك تنازلت عنه، يكفي هذا. يقول لك موافق ولا ماشي موافق هو حر، المهم أنت قلت هذا الكلام وذمته بريئة. ونزيد نذكر كاسي سالم بواحد العادة موجودة في بعض قرانا، أنه يوم دفن الميت يأتي أحد الأولاد ولا واحد من الأقارب يقول الحاضرين، نعم، يقول لهم أي واحد أقرض هذا الميت مبلغا من المال نحن مستعدون لأداء الواجب، واجب السداد. معنى كأنها طمأنة أسيرونس، يعني تأمين للدائنين باللي رانا هنا ما تخافوش نسدد. ثم أنهم يطبقون حديث النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب الذي يقول فيه عليه الصلاة والسلام نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كي يسمع بواحد يعني مات وعنده دين يقول صلوا يعني على أخيكم، وكي يعني هذا حرمان كبير. نعم. إذا كان واحد ما يصليش عليه النبي صلى الله عليه وسلم باش نعرفوا خطورة الدين. ولكن مليح نفريو مشاكلنا في الدنيا، هذه هي رسالة نفوتها، نفريو مشاكلنا في الدنيا ويكون تسامح ويسعد اللي يسمح. نقول كسي سالم ربي يبارك فيك، آمين. خاصة إذا خيرت هذه الأيام المباركات وسمحت له ربي يبارك في رزقك إن شاء الله، وأمثاله قليل يعني ندعو لهم إن شاء الله بالبركة إن شاء الله. سالم يسأل يقول شاب عاطل عن العمل أعطاه مبلغ من المال لاستثماره، لم يتفقا في بداية الأمر على تحديد الأرباح. الآن الشاب هذا استثمر هذا المال وأصبحت هناك أرباح، كيف يكون العمل أو الله. كيف يكون تقسيم هذه الأرباح؟ طيب يا سيدي درك نعطيو مثال تطبيقي من الاستوديو. نعم. مثلا الأخت زينب تمد 100 مليون للأخ محمد صالح، تقول له هذا مبلغ استثمره في عقد مضاربة. تقول أنت تعرف التجارة، تعرف شو التجارة يا أخي؟ تعرف أكيد. نعم. الله يبارك ما شاء الله. إذا الأخ محمد صالح يعرف التجارة ويعرف الإعلام والشريعة وكل شيء، والحمد لله. جماعة فأوعى. الحمد لله ربي يبارك فيك إن شاء الله. نعطيها المثال لطفوا نعم. به الجو. الأخت زينب إذن أعطت مبلغ للأخ محمد صالح 100 مليون سنتيم.
إذن المال للأخت زينب، ولكن الأخ محمد صالح هو الذي يتاجر أو يستثمر هذا المبلغ. هذا عقد مضاربة ويسمى أيضا عقد القراض. نعم. طيب الآن يقدروا يتفقوا كالآتي: الأرباح مثلا إذا كان ربحوا 30 مليون، إذا اتفقتما سلفا أنه الأخت زينب صاحبة المال تأخذ ثلثين دوتير، معنى إذا 30 مليون الربح هي تدي 20 مليون تدي 10 ملايين. إذا كان اتفقتم أنه ثلث أرباع، يعني هي تدي 3/4 وانت تدي الربع، هذا أيضا معادلة صحيحة ومعاملة صحيحة. إذا كان لم تتفقا أصلا، يعني هناك اتفاق شائع بين الناس. نعم دكتور، هو الاتفاق على المال. نعم. قال نعطيك 100 أنت جيب لي 3 ملايين 5 ملايين 10 ملايين إلى غير. نعم. تحديد الربح وليس تحديد نعم. تحديد الفائدة وليس تحديد الربح. لا، هذه فيها نعم. فيها شبهة كبيرة. نعم. لماذا؟ لأنه سمحوا لي نحكي بين قوسين زمان الفلاحين كيفاش يديروا. يعني واحد عنده أرض والآخر فلاح والآخر يجيب زريعة مثلا، وبعدين في الأخير الخير اللي خرج يقسموا على 3، الثلث الثلث الثلث. ماناش عارفين هل ترى هذه النعمة تكون كثيرة ما تكون كثيرة. التحديد في حد ذاته قد يكون فيه ظلم كبير. نعم. وبالمناسبة من أجل إذا كان منع الربا، إذا كان واحد ياخذ دراهم مثلا 100 مليون يقولوا عندك 5% يعني دافونس، 5% محددة. نعم. سلفا، لو طو دانتيري محدد، يعني مقدار الفائدة محدد سلفا. هذاك البنك ممكن يستثمر طبعا تلك الأموال، أموال المودعين، وربح أموال باهظة جدا جدا جدا. أما يعني أصحاب الأموال يعطي لهم غير فقط نسبة 5%، فقد ظلمهم في هذه الحالة. وإذا كان العكس ممكن ذلك البنك خسر، ربما دخل في عمليات تجارية استثمارية وخسر، ولكن أصحاب الأموال يأتون إلى البنك ويطالبون بنسبة الفائدة المحددة سلفا، وفي هذه الحالة هم ظالمين للبنك، والشريعة تحمي الجميع. لذلك أعود إلى عقد المضاربة بينك وبين زينب. الآن إذا كان لم تتفقا يلا أربحتوا 30 مليون، وكيفاش نقسموا 30 مليون بين زينب وبين محمد صالح ما دام ما كاينش هناك اتفاق مسبق؟ خاطر قد يكون العكس، ممكن هي تأخذ ثلث وانت ثلثان، هذا أيضا تأخذ ثلثين، هذا أيضا جائز. وإذا لم يحصل بينكم اتفاق كما في هذا السؤال، 30 مليون نقسموها 50% 50%، 15 مليون لزينب صاحبة المال، ومحمد صالح تأخذ 15 مليون. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم، وهذه قسمة راضيين في زوج. راضية زينب؟ الله يبارك، ما شاء الله. بارك الله فيك. سؤال موالي، أختنا أمير دكتور سعيد سألت تقول أنها في صيامها تعرض إلى حالة من إعياء شديدة وعطش شديد، ولكنها عرضت نفسها على الطبيب. الطبيب قالها أنت يعني لما نظر في التحاليل وغير ذلك قال أنت لا بأس عليك. فلما تتعرض لمثل هذه الحالة تضطر للفطر وأن تفطر، هل يجوز لها أن تفطر مع أن الطب يقرر أنها في حالة يعني لا تستدعي أن تفطر؟ نعم. هذا الأمر له ضابطان. نعم. الضابط الأول هو الطبيب الخبير، ربي قال فاسأل به خبيرا. نعم. طيب، والضابط الثاني هو الشخص حد ذاته بالتجربة. إذا كان الإنسان بالتجربة، هناك مرضى الآن راهم يصومون، وحتى مرضى بالسكري مثلا. نعم. يقول لك أنا نعرف، أنا طبيب روحي كما يقولوا. طبعا لا ننقص من قدر الطبيب إطلاقا، ولكن نقصد أن الإنسان بالتجربة قادر يعرف هل هو مستطيع أو غير مستطيع، لأن الله عز وجل ما شرع الشرائع من أجل أن يعذبنا. نعم. بل قال في القرآن الكريم وما جعل عليكم في الدين من حرج، وقال في آية أخرى يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وقال في آية القرآن بعد ما ربي قال فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعيدة من أيام الأخر ثم قال يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. إذن هذه المرأة حتى ولو قالها الطبيب أنت تستطيعين الصيام، ولكن هي بحكم التجربة لا تستطيع، لأنه العطش والجوع وهذاك العياء والإرهاق هذا شيء طبيعي. إن حكم الطبيب ظني وليس قطعي. طبعا عليك نور.
حكمه حكم ظني نعم. وليس حكما قطعيا. إنه أمراض تخفى نعم. الطب لم يكشفها. نعم. ربما نعم لم يكشفها. فبالتالي إذا كان أنت أدركت بحكم التجربة أنك لا تستطيعين فيجوز لك الفطر ثم قضاء هذه الأيام في أيام أخرى إن شاء الله تعالى. رجاء أيام الشتاء، أيام باردة حلوة ما شاء الله، وديننا دين اليسر. نعم. نسأل الله القبول. آمين إن شاء الله. إلى منى نباتنا متصلة منذ قليل دكتور، اللي سألتها عن أمها. تقول أمها ما تقدرش تصلي، لا تستطيع الصلاة والطبيب أخبرها بذلك. نعم. يعني أخبرها بعجزها. نعم. أولا الصلاة ليس لها عطلة ما دام العقل قائما. ما كانش ربي قال واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اللي مريض كاين ما يسمى في الفقه بالتخفيفات. كاين تخفيف الإسقاط. إذا كان واحد في سبيطار داخل المستشفى وما يقدرش يتجه القبلة، مربوط كاع بالخيوط وبالسروم وكذا، خلاص يصلي وين يحب، وين راه متوجه، هذا تخفيف إسقاط. إذا كان ما يقدرش يتوضأ يتيمم، هذا تخفيف إبدال، يسمى تخفيف الإبدال. إذا كان القيام ركن وفريضة في حق القادر عليه. اللي يقدر يصلي قائم، لازم يصلي قائم. القيام في حقه ركن أو فريضة. ولكن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صلي قائما، هذا في الحديث الصحيح. اللي ما يقدرش يصلي قائما قال فجالسا، يعني كما رانا مريحين هكذا، جالس فوق الكرسي ولا فوق المطرح ولا فوق أذكوان. أذكوان هذه في الشهرة المصطلح تاع البلاد. نعم. أسيدي إذا ما قدرش فمضطجع. والاضطجاع نعطي كل الهيئات. يعني أولا تصلي على الجنب الأيمن هكذا. نحكي الآن من الناحية الفقهية صلاة العاجز والمريض. إماك عاجزة نعطي لها الحلول. تصلي على جنبها الأيمن هكذا. طيب متجهة القبلة. إذا ما تقدرش على الجنب الأيمن تصلي على الجنب الأيسر، أقوش الأيسر. إذا كان ما تقدرش تصلي مستلقية على ظهرها ورجلاها إلى القبلة. ورجلاها إلى القبلة. الحالة الثالثة. هذه الحالة الثالثة، تصلي وهي مستلقية على ظهرها ورجلاها القبلة. وممكن تقول أنا ما نقدر لا اليمنى ولا اليسرى ولا على الظهر، ما كاش مشكلة، تصلي على بطنها. وفي هذه الحالة رأسها متجه إلى القبلة. يعني إذا أين الإشكال؟ ما كان حتى رخصة، لازم الإنسان يصلي. وننبه اللي راهم خاصة في المستشفيات اللي يقولوا أنا راني في السبيطار وكي نخرج من السبيطار نصلي إن شاء الله، هذا كلام غير صحيح. ومرة زرت بعض الناس سي محمد صالح داخل المستشفى، وطبعا سألنا على صحتهم وسألنا على صلاتهم. واحد منهم قال لي يا شيخ ما نصليش، من نهار اللي دخلت 19 يوم راني في السبيطار ما نصليش. قلت له علاه؟ قال لي النظافة ما كاش، وقال لي ما نقدرش نتوضا، وراني بالسيروم وكذا وكذا وكذا. كي نخرج إن شاء الله من السبيطار نعوض نقضي صلواتي في البيت. وربي يغفر لي. قلت له ليه هو اللي راهم ثم، وكاين منكم اللي يروح منا ديريت المقبرة. ماشي باش نخوفكم، ولكن باش أذكركم الصلاة ما عندهاش عطلة أبدا. اتفقنا؟ واعبد ربك حتى يأتي اليقين. وإن شاء الله إماك ربي يهديها، ربي يوفقها للصلاة، وربي يشفيها من مرضها ويشفي كل مريض. آمين. نعم. اللهم إنا على ذكرك وشكرك يا رب. أحمد من سكيكدا الآن وعدت تتواصل معها دكتور في هذه المسألة، ولكن نقول فقط فكرة. نعم. بالنسبة لهذا الموضوع. هناك بعض الجزائريين اللي عندهم ممتلكات خارج الوطن. طبعا هناك قواعد ما يسمى بقواعد القانون الدولي الخاص، يعني تنظم هذه المسائل. نعم. وهناك اتفاقيات دي كونفونسيون بين الجزائر وبين البلدان، سواء بلدان الجوار تاعنا ولا البلدان الأخرى يعني الأجنبية. وهناك اتفاقيات دولية، يعني لابد أن نعمل بمقتضاها. ونذكر يعني الأخت أحمد ومن يهمه الأمر أنه في الدستور الجزائري في المادة 132
المادة هذه تنص على أن المعاهدات المصادق عليها تسمو على القانون، بمعنى القاضي الجزائري الوطني ملزم بتطبيق مقتضى الاتفاقية الدولية المصادق عليها. وباش نقول لك الآن لازم نوثق، يكون وثيق الأمر بسيط إن شاء الله تعالى، مادام تفهمنا باش نتواصلوا بعد الحصة على الساعة 6:30 إن شاء الله تعالى سأتصل بك تعطيني كامل المعلومات ونحاول نقدم لك الخدمة الممكنة إن شاء الله تعالى. إذا نذكر الإخوة والأخوات بأرقام التواصل معنا في هذا البرنامج 021 39 42 42 أو 021 39 43 43. مع نوال من العاصمة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. مساء النور. مرحبا يا نوال. الله يسلمك. عندي سؤال خويا. تفضلي. عندي جنة وسواس يحكم لي دائما وساوس. نعم. دوك أنا كي نقعد وحدي نقول ديفا ديك ما كنت قاعدة وحدي قلت لك لو كان ندخل الكفر ما نعاودش نولي الإسلام، كي توضا ديفا نقول كان نعاود هذا الخطا نولي كافرة. هذيك النهار جاز حديث على الرسول صلى الله عليه وسلم، واحد الحديث هذا ما قلت هيدا ما جاتني هكذا ما على باليش، هذا ويتمسخر وديفا كي ندعي نقول زعما ربي صح ولا يقدر يدير هذيك الحاجة، وانا ماشي ما نمش دوك خلي وسواس قلت دوك ربي يغفر لي واش راني ندير من بعد تبت واستغفر راني نصلي ندعي ليل ونهار. نقول بالك لو كان كافر راني نصلي باطل. عندي راني مريضة والله غير راني مريضة، دوك كيفاش ندير؟ ربي يغفر لي ولا ما تجيني هذه الحاجة في راسي كيفاش ندير ولا رفع الله عنك الضر يا رب. من رب العالمين. دوك كيفاش ندير؟ من بعد ديفا نقول بالك كي توسوس برك مع ديفا نقولوا كان زعما صح هبط هذيك الحاجة من قلبي ماشي من وسواس. نعم واضح إن شاء الله. قولوا لي برك يغفر لي ربي ذنوب هذوك ولا من بعد كل ما تجيني هذه الحاجة كيفاش ندير ولا ربي يهديكم. كما قال الشيخ رانا في العاشر المغفرة إن شاء الله. والله أقبلي على الله. أهملت قاعد الدار أهملت ولادي ديفا نقول خلاص ربي ما يغفرليش هذوك الآخرين خلاص. لا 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 يا أختي نوال لا تقنطوا من رحمة الله. القرآن يوجهنا ويذكرنا. اللهم آمين. ربي يكون معك إن شاء الله. نعم. شكرا أختي بارك الله فيك. عندي سؤال ثاني. عندي وليدي عنده 14 سنة وبلاغ ويصوم. هذيك النهار الصباح دم شغل دم ثاني وقال لي ماما راني عطشان أنا عطشان ما عرفتش كيفاش قلت له أشرب ومن بعد شربت ودوك لا واش ندير عندي زي البنان يكسروا. كان في عطش شديد ولا عطشان؟ ما انا باش الصباح ما قال لي يعني عطشان قال لي لازم نشرب ما عرفتش كيفاش دار كيما دين الشيخ وانا قلت ما بالك يقدر يشرب قلت له شرب. وثاني حلف على باسكو دار لي دراهم قلت له حلف على المصحف حلف لي على المصحف ما قال لي ايه ما ديتهمش ما تحلف على المصحف قلت له حلف لي ما ديتهمش حلف وما قلت له كي كمل قال لي لا ديتهم قلت له كيفاش تحلف على المصحف ما ديتهم يسمى انا نديروا هذوك اللي حلفت عليهم. فهمني الأخت نوال فاهم واضح. نعم. هل الوليد كي يشرب الماء بعد نكمل صام ولا زاد؟ كمل صام كمل نهاره. خلاص واضح. صحة صحة شكرا. آمين. نعم يا نوال نعم تفضلي. والله ماني قاع منيحة. لا إن شاء الله ترتاحي إن شاء الله. ركزي معنا إن شاء الله ترتاحي اليوم ترتاحي بإذن الله. ركزي معنا. إن شاء الله بارك الله فيكم وصحة. وكاش واحد من خاوتنا المؤمنين والمؤمنات يدعي لك إن شاء الله منه وراء الشاشة. اللهم يدعينا باش نشفاو إن شاء الله ربي يرفع الضر يا رب العالمين. آمين ربنا. شكرا يا نوال. أمين من العاصمة. السلام عليكم. الأخ أمين. السلام عليكم. وعليك السلام خويا أمين. مع رمضانكم. رمضان كريم أخي. شيخ حبيت نسقسيك. تفضل. فيك الفجر اسكو يقدر واحد زعما ما يصليوش كيما زعما ما يصبرش وما يصليهم في النهار. عاود السؤال يا أمين ما فهمت سؤالك. قلت لك الفجر اسكو زعما كيما تفطرش زعما في صلاة الفجر. نعم. زعما تفطر زعما باش اسكو تقدر تصليهم قبل. تصلي الفجر قبل. شيخ. يعني تصلي الفجر قبل الصبح. لا ما فهمني زعما اسكو نقدر نقومهم زعما تفوتني صلاة الفجر. عاد معايا تفوتني زعما صلاة الفجر اسكو نقدر نصليها. صليها 8 على 9 تاع الصباح هكذا. ايوا واضح ستسمع الجواب ان شاء الله. ايوا عندي خالتي عندها سؤال برك حبت تسقسيك برك. مرحبا بها مرحبا. فوت خالتك مرحبا بها. تفضلي يا خالتي أمين مرحبا. الو السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله. خويا أنا حبيت نسأل عندي سؤال على الصلاة. نعم. كي نرقد على
مثلا ثلث تاع الصبح ثلث الليل نعم. كان فطنت نقضي عندي قضاء تاع الصلاة. اسكو نقضيها كيما نقولوا بالنية الدين، او نقضيها كنافلة نصليها نافلة احسن. اين صلاة قيام الليل دكتور؟ قضاء الصلوات. فهمت قضاء الصلوات. فهمت السؤال. نعم واضح يا خالة أمين واضح. وعندي سؤال آخر على يما. عندي الأم تاعي مسنة ما تقدرش تصلي. هذا وين سمعت سؤال على وحدة ما قدرتش تصلي، وسلامة هذه الأم تاعي ثاني ما تقدرش تصلي، ودائما يعني نفكرها نقول لها صلي يا يما، ما قري قاعدة ما قري راقدة صلي، ولكن هي عجزت ما تصليش. عندها هذاك مدة شهرين وهي مريضة على كل حال، دارت عندي شي نص تاع اليمين قاعدة ما تتحركش فيه، ولكن عقلها عندها ساعات تتفكر حوايج ساعات تنساهم. واضح إن شاء الله. ولكن ما هيش تصلي. يعني واش لازم نقدر ندير لها حتى إن شاء الله. واضح يا سيدي. سبحان الله يجازيكم. بارك الله فيك. هاي قدام التلفزة راهي تسمع ليكم. إن شاء الله مرحبا بها. شكرا. بارك الله فيك. وفيك البركة. الله يجازيكم كل خير إن شاء الله. اللهم آمين. عاشور من البوليدة. أخ عاشور. السلام عليكم يا شيخ. وعليك السلام يا عاشور. الشيخ عندي مسألة حياتي شوية. عندي 15 يوم جديدة عملية جراحية. نعم. درتها في الفيمير تاعي وكي دخلت بالمستشفى باللا كلينيك سألت الجراح تاعي قلت له يا ودي كيفاه لا نصوم ولا ما نصوم؟ قال لي يا ودي ماشي لازم نصوم، وانا راني مقلق قاعد كنت كي خلاص في التوالي عطاه لي انا عاودنا نولي نصوم وهذوك 15 يوم مسألة والله ماني فاهم فيه. وانا عندي مرض مزمن مقبل، عندي 11 سنة وانا معاه هذاك حتى هو فيه عندك الدواء تاعي وعمري ما كي رمضان دائما نصوم، حتى ولو اني كان عندي دواء بزاف، عندي 9 دواء نشربهم عمري ما بديت رمضان بصح هذه عندي 15 يوم ملي خرجت من البلوك شغل خفت على بالك، خفت يخمج لي الجرح تاعي ولا. نعم واضح يا عاشور واضح. هذا اللي حبيت نسال صبرك يا شيخ، وصحة رمضانكم. رمضان كريم خويا بارك الله فيك. رمضان كريم والسلام عليكم. بالسلامة. صح. شكرا. نوال من جيجل. بالنسبة لهذه الإفرازات التي تراها بعد الطهر وبعد الحيض. نعم. خلاصة ما قالت الأخت نوال أن دورتها يعني عادية ومنضبطة عموما. الأمر الثاني أنه حصل اضطراب خاصة في شهر رمضان، وهذا أمر عادي. بعض النساء عندهم اضطرابات كبيرة في دورتهن الشهرية في شهر رمضان، هذا أيضا أمر عادي. أما القول قلت منذ دخول شهر رمضان كذا وكذا أنا صائمة، قلت بعد الطهر يعني 8 أيام بعد الطهر وتحدث هذه الإفرازات، وهذه لا علاقة لها بالحيض إطلاقا، إنما هو دم فاسد، دم علة والسلام. في حاجة أخرى، أما الأمر هذه قلت تاع الاغتسال لا، هذاك غير صحيح إطلاقا. لا، كي يجي وقت الصلاة يعني يدخل ربي قال إن الصلاة كانت على المؤمنين كتاب الموقوتة، دخل وقت الصلاة تروحي الطهري يعني تدي الوضوء الأصغر فقط، الوضوء العادي. إذا كان يعني فيه هذه الإفرازات حاولي تغيري وكذا وتنظفي روحك والسلام، وتتوضئي وتصلي والسلام. صلاتك وصيامك الكل يبقى قائما إلا في فترة الحيض. وكان طبعا كما شرحوها وشرحناها مرارا في هذا المنبر، إذا كان يعني أقصى مدة الحيض 15 يوم، يعني بعد الاستظهار ب3 أيام أقصى مدة الحيض، والزائد على ذلك دم وعلة وفساد. وعلى حسب المعطيات اللي أعطيتها صومي وصلي وربي تقبل. وهذا الاغتسال لكل وقت؟ لا، الاغتسال هذا غير صحيح. هذا الاغتسال في كل وقت هذا من الخرج الذي لا علاقة له بالشريعة، ما عندوش أصل بالشريعة هذا إطلاقا. هذا حرج شديد، ما تكلفيش روحك بهذه الأمور. أختنا فتيحة من البرج. نعم. الأخت فتيحة هذا منيغ السر يتسكن 30 رمضان والحمد لله تبقى مطوث، يعني غس على عذر
ذي العادة نينس ولكن والزميرة راه غتشكاير مدن السفرة سطوصرة وثقي ذين يلهان في كاس الحرمة رمضان سواطاس الله يبارك ولكن ما إلا كذني راسو كان من ذايا خاطي أتسى وعادي أخاطر ذي الوقت الني سيدي ربوتي تحاسب راه أتسنس الحيض في الله سلعة دينس والسلام ذا يزمر غندينيغ بالنسبة للمرأة يعني كي تكون في وقت الدورة نتاعها العادة الشهرية نتاعها قال لك يعني تشرب فقط تكتفي بشرب الماء وفقط ليس صحيحا لا تأكل وتشرب بشكل عادي لأن مرخص لها شرعا في هذه المدة نتاع العادة الشهرية نتاعها تأكل وتشرب عادي ولكن الشيء الذي نثمنه عند كثير من النساء والحمد لله أنه يأكل سرا وهذا يعطي إشارة جميلة جدا على احترام حرمة رمضان حتى صاحبة العذر وما تفطرش جهارا ونقول للي عنده الصحة عنده كل شيء يفطر قدام الناس ويقول قدام ربي وعباده وربي يهدي الجميع فنقول لك هذا مظهر صحة ربي يبارك فيك الوقت فاتحة أما بالنسبة للدعاء إن شاء الله ربي يفرج عليكم وربي يفرج على الجميع إن شاء الله وربي يحقق أمالكم ويستركم وينصركم ما الدعاء نيك مغارا نكون يجعل ربي ذا ذروم يسروا يونا غروم يفعل في اللون الهموم ربي يتقبل إن شاء الله. نوال من العاصمة لها وساوس كثيرة في الوضوء في الصلاة في الدعاء تشكك يعني أحيانا كما قال في قدرة الله على تحقيق أمر ما غير ذلك من أمور هي في حالة يعني حرجة ترجو مع الإجابة الدعاء لها كذلك إن شاء الله. الوقت نوال ركزي معايا مليح نعطيك في شكل رسائل شغل SMS واحدة خفاف خاطر الموضوع يحتاج إلى تفاصيل كثيرة ولكن ما لا يدرك كله لا يترك جله. الرسالة الأولى هذه وساوس ما عندك فيها ولا إثم خلي حديث النفس والوساوس يقول واش يحبه إما على ربي سبحانه عز وجل جل جلاله ولا على النبي صلى الله عليه وسلم ولا على الإسلام ولا هذاك الكلام اللي يقول لك أنت كافرة ولا كانت تقول لك نعوض الوضوء أنا كافرة كل هذا الكلام لا قيمة له اطمئني تماما وما عندكش جرام إثم لا إثم عليك هذا رقم واحد لأنه الشيطان واعر على بال كيفاه يحاول يدخل في العقيدة نتاعك يدخل في نفسيتك ويخرب لك ويشككك في الإيمان نتاعك ويقول لك أنت ناقصة في الإيمان وأنت كذا وأنت كذا باش تولي تكرهي كامل الدين وتكرهي حتى العبادات أنت قلتي في الوضوء وكما قلت مرة في منبر من المنابر هنا واحد من الناس عنده الوساوس الكثيرة كل ما يسمع الآذان ولا يتقلق يقول لك جاء وقت العذاب لأنه يروح يتوضا والوضوء لازم يعودوا عشرات المرات وكي يدخل في الصلاة يعود صلاة إلى آخره وواحد نهار واش قال لي وجدت حلا قلت له ما هو قال لي تركت الصلاة قلت له خلاص تروي في الله معناتها هذه كارثة هذه ليس حلا إطلاقا ولكن الحل أنك تصرفين النظر عن هذه الوساوس وما تبنيش أحكام أو تصرفات على هذه الوساوس اطمئني أنك لا إثم عليك تماما. ورقم 4 قولك باللي إنما أنا كافرة وكذا نعم. هذا الكلام كله ما تخافيش منه على إنما أنت لا تطاوعي هذا الوسواس هذا خاطر واش يقول لك أنت توضيتي ربما مرتين 3 4 وزعما يكلخ لك يقول لك باش تحافظي على وضوءك قولي بكل عزيمة لو كان نعود الوضوء أنا كافرة هكذا بعض الناس يقول هذا الكلام وبعدين أنت بعد يزيد يكلخ لك مرة أخرى يقول لك عودي الوضوء كي تعودي الوضوء يقول لك خلاص أنت كافرة درك ويأسك من رحمة الله ولا تيأسي من رحمة الله. اليوم جبنا آية في القرآن الكريم ربي يقول لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه الغفور الرحيم. أنت سألتي قلتي هل يغفر الله لي ذنوبي؟ نعم المغفرة يعني قالت هل يغفر الله ربي يغفر لك يقينا ربي قال ادعوني أستجيب لكم وسمعت الآية وهي أرجى آية في القرآن الكريم وربي كي وعدك ما تخافيش ممكن يوعدك إنسان وينساك ولكن ربي وعد قال لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إذن اطمئني تماما والدليل مادامتي تسمعي الوساوس راكي وصلتي هملتي أسرتك وهملتي ولادك وهملتي دارك طبعا وما زال دخلي في واحد النفق مظلم للغاية. أنصحك يا أخت نوال سريعا من الآن ما تزيدش تسمع لها الوساوس وتبراي لولا ضيق الوقت لا أطنبت وأسهبت في هذا الموضوع. السؤال الثاني وليدك 14 سنة نعم. طيب وليدك هذه موجودة على فكرة يعني طفل إنه الصباح ويخاف سورتو كان يكون عطشان وحتى الكبار يخافوا يعني إذا كان الصباح
إلا عطش على 11 تاع نهار ولا يقول لك قريب. ولكن إذا كان عطش صباح على 7 ولا على 8 عطش، ربما شعور الخوف هو اللي يخلي يقول لك إما أنا عطشان. هو عطشان طبعا، ما نصدقه، ما قال هذا الكلام هكذا عبثا. أما أنت قولك له وهو ابن 14 سنة اشرب، ما تخافيش يا الأخت، نزيد نطمئنك حتى في هذه. وليدك بعد رمضان إن شاء الله قولي له يقضي نهار واحد والسلام فقط، ما عندكش إثم، أنت نصحتيه. وربما لو كان ما قلتوش هذا الكلام بالك راه عطشان بزاف وممكن يتضرر، وربي قال لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. السؤال الثالث. نعم. هذا اليمين مراعاة وجبة السحور يا شيخ. الإنسان يأكل حلويات يعطش في اللها. صح. واللي ياكل ملح يجوع. هذيك النهار درتنا درس انت في الجامعه وهذا السنه ما جيتناش في كلام بعد قولها على المباشر، ودرتنا موضوع السحور تذكر. نعم الطعام المبارك. درك انت تجاوب ماشي انا. يلا واش نقول؟ سحور كيفاش يعني سحر باش ما يعطش؟ لازم ما ياكلش الحلويات حتى لا يعطش. ايوه. ولا يكثر من الملح حتى لا يجوع. ونعم سحور المؤمن التمر. الله. هذا حدث. والحليب معليش. ايوه فذاك افضل. الله يبارك. وبذلك يتقوى على هذه العباده العظيمه. وزيد يشرب الماء، يعني يختم بها بالماء باش يغسل روحه. اي شيء زادوا من بعد فحسن وجميل. اذا النصيحه وقعوا عليها يا اختي نوال. اما سؤالك الثالث. نعم. لو تاذن نسمع مكالمه ثم نجيب. طبعا. نعم. خديجه من عين الدفله معنا. السلام عليكم يا خديجه. نعم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. ممكن سؤال نسألكم؟ تفضلي يا سيدة خديجة. دروك كنا عرسان جدد. نعم. وتلاقينا جيت مع شهر رمضان. أيا الزوج تاعي بعيد عليا. هذا اللي جا أسرى بنا جماع. نعم. والآن دروك شغل رانا ما على باليش الكفارة تاعنا واش هي. نعم. بالإضافة يعني أنا ما كنتش مكرهة على ذاك الشيء. نعم. والسؤال الثاني ممكن إذا كان ممكن. نعم. دروك أنا زاد عندي مولود وتوفى لي. نعم. يعني في الشهر السابع. ودروك أنا كان عندي وساوس نقول ممكن أنا كنت السبب. يعني يقول لي شو صوالحكم ما درتيهمش أنا ممكن درتهم. نعم. وأحيانا نقول إهمال الأطباء، وأحيانا نرضى بقدر الله نقول الحمد لله وهذا ما كان. واضح. يعني هذا الشيء كان مقدر لي ولا كان فيه أسباب؟ واضح يا خديجة واضح. وجزاكم الله خيرا. الله يبارك فيك. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا. نعم. السؤال الأخير لنوال. نوال وليدها اللي يحلف على المصحف ودراهم والأموال وكذا إلى آخره، هكذا قالت؟ نعم. وفي البداية نكرر، أنا نقول لك نصيحة يا نوال ليك ولغيرك، ذري صغار ما تحلفوهمش لوجه ربي. كلا الياورت، كلا قلب اللوز، كلا زلابية أنت درتيها الضياف وكذا خليتيها وكلاها، ما تحرصيش ولادكم أسيدي. ممكن تسأل تقول هذه خليناها الضياف ومش عارف ولا شي من هالقبيل، ولازم تستأذنوا ربيوهم. مي علاش يعني تضغطوا على ولادكم يعني تشجعوهم على الكذب؟ وطبعا باش يقاوم باش يفروا من العقاب ممكن يحلف فوق المصحف وفي الجامع. وعلاه ديروا هكذا ماشي مليح يا نوال الله يحفظك. وضرك وليدك مادام دار هك انت علميه انه هذا محنث، لانه قال خلاف الحقيقه. يعني يكفر عن يمينه بالإطعام. يطعم 10 مساكين، أعطوا له شوية دراهم يطعم بها 10 مساكين والسلام. هذا واش نقدر نقول لك. وانت منا وغادي شوفي كيفاش يعني تتعاملوا معاه معاملة طيبة حسنة دون ضغط ودون إكراه خاصة على اليمين وخاصة على المصحف. نعم. في إجابات مختصرة. أمين من العاصمة بالنسبة لموضوع الفجر. موضوع الفجر يا سي أمين، أنت لم تستيقظ في الوقت، وقت ما نضت اقضي صلاتك. هذا ما كان. لأن صلاة الفجر تقضى إلى غاية ما قبل الزوال. الأم لا تستطيع الصلاة وهي تشاهدنا دكتور. الصلاة تصلي كما بينا قبل حين. نعم. صلاة العاجز والمريض عندها كل وسائل، تصلي على مضطجعة ولا على ظهرها كما لقات. المهم تصلي لا تترك عاشور من البليدة. لا هي أمين ثاني قالت باللي عندها القضاء. بالنسبة للقضاء كي تنوض الفجر
أو لا قبل الفجر ديرها بنية القضاء. نعم. ويصح كذلك الجمع بين القضاء والنوافل، تقضي هذيك الأيام تغرميهم وزينا فوق. هذا خلاص الوقت. انتهى الوقت. انتهى الوقت. إذا نسمحوا لنا كان سوء تقدير في تقدير الوقت للأسف. إن شاء الله نتواصل معهم غدا إن شاء الله. إن شاء الله تعالى. لتبقات الأسئلة إلى غد إن شاء الله إذا كتب الله اللقاء والبقاء. أشكركم دكتور سعيد، بارك الله فيك. الأخت زينب كذلك، وإخواني وزملائي في عارضة الإخراج. صحة فطوركم، السلام عليكم.